حضرنا اليوم فتة الكباب مع الرز على طريقتي، وشي كتير طيب، جربوها واعطوني رايكم. وللرز بدي اقلب الزبدة بصل وثوم، رشة ملح، تدبلوا، عم ضيف عليهم الحمص، كمان الملح والقرفة والبابريكا. قلبتهم شوي وعم ضيف مرق الدجاج، وهيك بكون طبخنا الرز. وللبن حطيت لبن، حطيت لهم نشا لانه بدي اطبخه على النار، طحينة، بهار ابيض، ملح، زيت زيتون، وهيك صار جاهز. وللكباب عم ضيف بصلة ناعمة، ملح، قرفة ناعمة، وبدعكم منيح. وحشكل كريات صغيرة. هاي الكريات صارت جاهزة بمقلي حامية، نقطة زيت زيتون، بقلبهم على الميلتين ليستووا بس ما ينشفوا. صاروا جاهزين. بنفس المقلي عم ضيف مي وعم ضيف اللبن اللي حضرته، وبحرك باستمرار لأحصل على هاي النتيجة. وبالزبدة بدي أقلي الكاجو لأنه صار وقت السكب. هيدا الرز اللي حضرناه ريحته غير شكل. حنبتدي السكب بالرز، بعدين حضيف اللحمة، وكمان عم ضيف اللبن على كل الصحن. وهلأ صار وقت طش الزبدة مع الكاجو، يا الله ملا ريحة. وعم زين بحبوب الرمان وبالزرشت وحبوب الحمص والنعناع اليابس والخبز المحمص. شكرا للمتابعة.